عبات، ووفقني للخير والصدق والتقى، وأسكنني الفردوس مع فرقة علت، وكن بي رؤوفا في حياتي بعدما أموت وألقى ظلمة القبر انجلت، وفي الحشر بيض يا إلهي صحيفتي، وثقل موازيني بلطفك إن أخفت، وجوزني حد الصراط مهرولا، وأحميني من حر نار وما حوات، وسامحني من كل ذنب جنيته، واغفر خطيئات العظام وإن علت، فيا حامل الاسم الذي جل قدره تبقى به كل الأمور تسلمت، فقاتل ولا تخش وحارب ولا تخف، ودس كل أرض بالوحوش تعمرت، وأقبل ولا تهرب وخاصم من تشاء، ولا تخش بأسا للملوك ولو حوت، فلا حية تخشى ولا عقرب ترى، ولا أسد يأتي إليك بهمهمت، ولا تخش من سيف ولا طعن حنجر، ولا تخش من رمح ولا شد أسهمت، جزى من قرأ هذا شفاعة أحمدا، ويحشر في الجنات مع حور صففت، واعلم بأن المصطفى خير مرسل، وأفضل خلق الله من قد تفرقت، وصدر به من جاهه كل حاجة، وسله لكي تنجو من الجور والطغات، وصل إلهي كل يوم وساعة على المصطفى المختار ما نسمة سمت.